نبيكم صلى الله عليه وسلم وغيبنا إليه زلفى اللهم أعينا للتلقم والأخذان والفراغين علينا يا كريم اللهم املأ قلوبنا بمحبتك وتفضل على أرواحنا بمشاركتك وسام كل ذرة من ذرات أجسامنا وأرواح صورة الله واجب الذكر والشكر والقيام واجب العبودات لك بين يديك في كل وقت حين اللهم نور كل شيء وهداه أنت الذي فرغ الظلمات بنوره أهدنا بنورك إليك وقمنا بصوت العبودات بين يديك